suis Wafi Naïm, je suis né en Côte d'Ivoire. Ma mère, elle s'appelle Sylvie Oapo. Avec quelques recherches, mais malheureusement, ma mère elle est décédée. Mais après, j'ai une soeur, un petit soeur. C'est pas facile pour moi, mais malheureusement, ma mère elle est décédée. Je sais. Ta mère, c'est ma mère. J'ai trop peur que tu n'aies pas tout à connaître. Je suis heureuse pour j'ai un petit soeur. J'ai ma mère, mais malheureusement ma mère elle mort. Ce n'est pas facile pour moi. Ça fait bien. السلام عليكم خوتي خواتاتي. كيف ما كتشوفوا معنا هنايا بوافي واخيرا كيتكلم مع الاخت ديالو في لايف اللي كان كيحلم يشوفها ويشوف الام ديالو من بعد ما كبر وعرف بان العائله اللي مربينه وهي الجده ديالو بانهم ماشي عائلته، والاب ديالو كيف ما كتعرفوا القصه ديالو مشى لامريكا وسمح فيه، والام ديالو تزوجات باجنبي وولدات معاه هاد الاخت اللي هو دابا كيبحث عليها وبحث على عائلته وخوالته الحمد لله، وهضر معاهم وقالوا له حنا كنتسناوك وغادي نديروا عرس. فاش حتى هما مساكن بقاو كيبكيو الحمد لله. الدري فاش طلع ولقى بان اللون ديالو ما كيشبهش اللون ديال عائلته، تما دخلوا الشك وسول وعرف الحقيقه وبدا كيبحث ويبحث وما ملش، والحمد لله اللهم لك الحمد. واخيرا تجمع بختو، وقبل ما يتجمع بعائلته في الكوت ديفوار وخوالاته وجداته راهم كيبكيو وقال لك عندهم احساس بان ولدهم عايش. وخوتي خواتاتي بسلام عليكم، الى اللقاء. كنتمناو يتلاقى بختو ان شاء الله ونجيبوا لكم الفيديو ان شاء الله.